لكل انسان، لكل الموجودين اللي تعاطفوا مع قضيه احمد عواد، ان شاء الله رب العالمين لكل المرضى. طبعا هو رمز المرضى هسه صار احمد عواد. نتمنى من الجميع انه الكل يجي وين يعتصم ويشارك. بنطالب صناع القرار وين ما كانوا، دكتور كريم كرام الله وين ما كانوا. اول قضيه هسه قدامنا قضيه الاسير البطل احمد عواد. احنا كل يوم احمد عواد، بكره غيره، كل يوم نسمع شيء جديد. احنا ايش بنستنى؟ طبعا في مرضى بس هو هسه هو الرمز بالنسبه للمرضى. هو قاعد بيصارع في المرض، بصارع في الموت. اقل ما فيها انه الانسان يتعالج، نحط له سبل الحياه، يعيش بين اهله. ما كتب الله لهم الحياه. ايش بيستنوا؟ ده سبحان الله تيجوا اسرار الواحد ورا الثاني في الجنه كثير مبسوطين. اول يوم وثاني يوم بنهني الشهيد وبطل، وبالاخر كل واحد روح على بيته. صف الحسره على اهله. اليوم جينا عند احمد عواد، شو شعورك شو احساسك وانت جاي عند احمد عواد؟ انا رحت على الاعتصام، قعدنا بيجي نص ساعه ما فيش حدا. اكتشفنا بالاخر من الاخ تبع براس الفجر انه هون ضربنا سياره احنا واخواتي من الستات وجينا هون. شعورك؟ شعوري انه انا يعني شعوري احمد عواد في الاسد طبعا. يعني بدنا نتعاطف مع امه بس مش رح نقدر نعمل شيء. كان فيها يعني تكافؤ مع امه. طبعا احنا كل يوم قاعدين نسمع اسم جديد. احمد عواد قبل 10 شهور ما كانش في اي شيء، دخل السجن كان يزيد شباب الكرم، فيش في اي شيء، ما عندوش مرض اعضاء، ما عندوش اي شيء. هذا نتيجه القضبان، نتيجه الاحتلال، نتيجه السجن، نتيجه الفنجان. ما احنا كل يوم نسمع اسم جديد. يعني تطلعي قدامك حتى المسؤولين عن الوزاره جن موجودين. احنا شكرا لهم، بدنا يكونوا موجودين دائما معنا. يا ستي شكرا لهم. هون في قضيه مهمه اسمها احمد عواد، صار رمز من رموز الكرم. فبنطالب الجميع ما يستنوا انه بكره والله ما طلعش بدنا شيء، لا بيطلع بيدهم شيء. اللي بيروح بنفسك وبطبع بروح على مؤتمر وبيعمل بقدر يعمل شيء. اخر شيء بدي اقول اتقوا الله في الاسرى يا احمد عواد وفي المرضى. ربنا لا يسالكم عنه ويعاقبكم عقاب شديد. كل واحد بيقدر يعمل شيء مسؤول او غير. برضه احنا الاهالي مقصرين، كلنا مقصر، الاهالي الاميات كلنا مقصرين. احنا لا نستثني انفسنا، نقدر نعمل طول عمرها. الكرسي اللي الشارع اللي بيحرك الكرسي، مش الكرسي اللي بتتحرك. الكرسي ما بتتحرك لحالها. كانت اعتصامات، كانت مسيرات في الانتفاضه هذيك وفي هاي كانوا يعملوا يحققوا الاسرى. اليوم فيش لهم اي مطالب تتحقق، بالعكس صار يسحبوا منهم كل الانجازات اللي انجزوها بالانتفاضتين. وهذا كله بيرجع على الاهالي، بيرجع علينا احنا كاهالي اسرى. احنا مقصرون دائما، احنا حتى لو فيش تقصير نطلب المزيد لانهم ابنائنا يستحقوا المزيد. يعطيك العافيه. ما بدنا نستنى تيجي احمد عواد وغير احمد. اليوم احمد عواد، بكره فلان، بعد ابني، بعد كل انسان بقول هذا ابني. احنا اميات احمد عواد، مش بس هو، كل اميات الاسرى له. وبالناش تستنى اليوم اللي بيجي فيه لا سمح الله الاسير خلص كل شيء وزارته الكرم او بلده او اي مدينه في الوطن اللي يكون جد فيها امضي وساعتها مش راح نسامح حدا، مش راح نرحم حدا. يعطيك العافيه وشكرا. لعمي شادي في نبير السبع، نحكي له ان شاء الله الفرج لكم جميع الاسرى. واحنا اليوم جايين نعتصم امام بيت احمد عواد من اجل اطلاق حريته ولاجل وشفائه. ان شاء الله انه يكون الله يعطيه الشفاء العاجل من عند رب العالمين ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا العافيه. ايش؟ انت اللي بتقولي لي استني عشانه؟ صورتها؟ صباح الخير لأسرانا. صباح الخير لكم، صباح الخير لجميع أسرانا التواصل بدون استثناء. يعني احنا بنحشرش عليكم، مثل ما انتم بنحشر عليكم، بنحشروا علينا، نحتاج ابن احمد، ابن الجميع، اولادنا معرضين كلياتهم كلياتنا وقف جاد مع احمد عواد، حتى الكل وقف معنا بحاله تعرضنا لاي مصيبه. ان شاء الله يا رب ما حدا يتعرض لها زي احمد عواد. ان شاء الله يا رب الفرج القريب العاجل له والشفاء العاجل له. احنا اليوم اعتصامنا مميز، كلياتنا اجينا باب دار احمد عواد حتى نشعر العالم كله، حتى نحسس الوزاره قديش غالي ابننا علينا. رغم انهم هن شادين لكن احنا رايحين نشد باذن الله تعالى، رغم النداءات المتواصله الى نادينا، رغم الدنيا، رغم احنا وقفتنا هذه، ورغم الحر الشديد اللي احنا واقفين فيه كاميات اسرى. نطلب من الرئيس عباس، نطلب من رئيس الوزراء، نطلب من السيد عيسى الرافع انه يرأى حاله الاخ احمد عواد، جميع المرضى الموجودين في سجون الاحتلال. احنا اليوم متعرضين
الامراض، متعرضين لاشياء كثيره، فلذلك الرأفه منهم وانهم يكون اسرانا على سلم الاولويات، وين ما بروحوا وين ما بيجوا يكونوا اسرانا بالاول. احنا صرنا نسمع انه في مهرجانات بالنسبه للاسرى، هذه جديده. اليوم في مهرجان في رام الله، احنا ما دعيناش له رغم اننا من نادي وعندنا احتجاجات كثيره وعندنا مطالب كثيره. بدنا نتمنى لو طلبونا نروح على رام الله حتى نقدم عريضه كبيره بمطالبنا اللي احنا بنتضايق منها وعمالنا بنشوفها على الحواجز وبنشوفها باولادنا بعيونهم اللي غرقانه بالدمعه، دمعه الفرح اللي يعني انهم يطلعوا لك حريه، الامل انهم يطلعوا لك حريه. متاملين بالمؤتمر السادس ومتاملين بشغلات كثيره، ورغم هاي الامل الكبير والله انا موجود الحمد لله، وبابني موجود الامل، وبابني موجود الامل، وراح يضل الامل موجود طول ما في طفل فلسطيني في عندنا امل. وان شاء الله يا رب الفرج القريب العاجل لجميع اسرانا والشفاء لمرضانا باذن الله تعالى، والرحمه لشهدائنا، والف تحيه للجميع. بشكركم يا تلفزيون.